الا شداتك النار في البوطه ماره من عشت من سيدي بوتاكازي والف تفارج دي مول الحانوت شي طريقه عجيبة. دخل مول الحانوت، مول الحانوت. السلام عليكم خوتي، لاباس عليكم بخيرين. اليوم جبت واحد الطريقة باش الا شعلت لكم النار في بوطه ما راه كراهم تمسي لي بوتاكاز. المهم اخوتي هادشي راه غير بالعقل، ما كاينش وا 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 كاين شي نساء الا شافوا هذاك الشيء في البوطه كيقولوا صافي مشينا فيها وا دم، ما كاين لا دم لا والو. خدم غير عقلك. دابا عندي واحد الطريقة غادي تشوفوها معايا دابا، والله الا ساهله فراحتك تنعس وديرها، ما فيهاش الخطورة. ماشي تشوف انت ركبتي الراس ولا شدت لك، راه ضروري شي مرات كتنفس البوطه، راك عارف البوطه كيرميوها هواها مع هاد الشركات لا حول ولا قوة الا بالله. كتلقى شي هاد défaut ولا من شي خونتا ولا مهم، ولكن المشكل خصك انت ما تبقاش وا نسا كثر. نسا منين كيشوفوا هذاك الشيء message ليك انت اللي كتفرجي فيا، شمي اللي يتفرجني سي فكرة شدات ليك النار في هذيك البوطه غير بالعقل ديالك وغادي تطفيها اوتوماتيك. المهم ما نكثرش عليكم هذا الشيء، وبغيت نوصل لكم هذا ال message. عارف بان نتوما راكم مزروبين وانا كنعيق عليكم، معليش غادي تصبروا غادي ديو معايا الفكرة. المهم اخوتي غادي تشوفوا هذاك الشيء دابا بعينيكم كيف كيدير مول الحانوت مع البوطه. ساهله جدا، حتى انت يا اختي هذا الشيء راه ساهل جدا. ايوا تبعوا، تفرج دخل. واخيرا شفتي الطريقة واش واعرة ولا ماشي واعرة؟ واعرة ساهله بالنعاس غادي ديريها عادي. كتشدي هذاك ال drapeau ديال شي كتان من الطرف، رمية في واحد السطل ديال الماء، سير عند هذاك البوطه وقطع له وقطع له تجيفت، صافي تجيفت. شنو هي بالعربية والله ما عرفت. المهم مخنوق. المهم غير دير هذيك ال drapeau، هذيك الكتان صافي، وزير هذاك البوطه ديالك وانت ما كاين لا تمسي لا نارون. المهم هاد الفكرة خوتي كانت عندي حيت كنشوف النساء كيخافوا بزاف، اكثريا النساء في هاد الشيء، حيت البوطه عندها باش تنقد راسها. هذاك راه غادي تنقد راسك وانت كتبغي كتغوتي وكديري ما درتي والو. هاد المرة الا شفتي هاد الفيديو معايا ما تغوتي ما والو، شدات فيه النار في اي حاجة، غير جيبي هذاك drapeau اكثر رمي عليها وانت تهنيتي من هذاك النار. المهم اخوتي ما نكثرش عليكم، السلام عليكم.